يا أهلا وسهلا. إحسان من المستقبل. التكنولوجيا هل هي خطر على البشرية؟ الروبوتات إيش وضعهم؟ هل حيحلوا محل البشر؟ ما هي لغة المستقبل؟ عمركم سمعتوا عن النانو؟ هل ممكن تزرع فراولة من وسط الصحراء؟ إيش ممكن تستخرج من الهواء؟ إيش هو شكل جراح المستقبل؟ يا حليله تطلع من هذيك. شوف مستقبل البيوت. ما هو مستقبل الطاقة؟ ما هي التخصصات المطلوبة للمستقبل؟ هنا الرياض. أهلا وسهلا. نتكلم على أشياء حتحصل خلال 15 سنوات الجاية، يعني إن شاء الله أغلب المشاهدين حيشاهدوها وحيعيشوها. ناخذكم في رحلة من المستقبل. بسم الله. هو كده السيارات في المستقبل حتصير autonomous يعني ذاتية القيادة، تمشي لوحدها. الحين السيارة هذه الآن ماشية في سنسورز بتصور 360 درجة حولها، 2100 صورة في الثانية الواحدة بتحللها عشان تفهم السراوندينجز حقها، الشجر، السيارات اللي بتعدي، لو في أحد معدي توقف. طبعا السبب الوحيد إنه كان في شخص عند الستيرينج ويل فقط من باب السلامة، مع الأستاذ جيم طبعا. هلو. أهلا وسهلا. طيب الآن إحنا حنوصل على إشارة. وقفت على إشارة حطت إشارة يسار، ومن نفسها السنسرز يستوعب إنه صارت خضراء، ودحين في يسار المفروض. أيوه حيعدل. أوكي. We can play this. دبي عندهم هدف أنه بحلول عام 2030 30% من المواصلات في المدينة تكون ذاتية القيادة. في السعودية يعني يوم إن شاء الله الهدف لمدينة نيوم أنه يكون السيارات فيها ذاتية القيادة، ونتمنى أنه هذا الموضوع يزيد كمان، يعني كل البلاد العربية تبدأ تدخل في هذه التقنية وتستخدمها لتحسين المواصلات في المدن. تجربة الأوتونوموس كارز في مجمع الاس تي سي هنا في الرياض، بدأوا هذه السنة تجربة باصات ذاتية القيادة. يا سلام، أهلا وسهلا. فبيوقف اوتوماتيكلي في المحطة المعنية. في لذوي الاحتياجات الخاصة، الواحد لو ضغط ممكن ينزل العربية هنا، واحد يدخل يقفل الباب، ماشية 100% لوحدها في وسط الشوارع سيارات، يعرف متى يوقف متى يمشي. دحين حيسوي يو تيرن، كله كويس، كله في السليم إن شاء الله. فهذه المواصلات العامة للمستقبل، ما حيكون في سواقين باصات وما حيكون في سواقين تكاسي، يعني تغيير جذري في منظومة المواصلات. يا أهلا وسهلا. هذه تجربة الباصات ذاتية القيادة من وسط الرياض. طبعا واحدة من أهم فوائد هذه التقنية أنه لو جيت قدامه فوراً حيعرف أنه في شيء جاء قدامه ووقف على طول. الإنسان ممكن يغفل، ممكن ما ينتبه، ومن هنا تحصل حوادث المرور. ولكن التقنية هذه تعرف بالحساسات، الكاميرات أدق من الإنسان وأقل خطأ، وبالتالي تقل حوادث المرور. سنوياً 1,000,000 واحد بيموت من حوادث المرور، يعني أكبر أثر من السيارات ذاتية القيادة القضاء بنسبة 90% يتوقعوا من حوادث المرور. الفائدة الثانية، تخيلوا معايا كده دحين، لو السيارات حتصير تسوق لوحدها وكلها مربوطة مع بعض، يعني السيارة دي مربوطة مع دي وفاهمة إنه دي جات، ما في إشارة مرور، حتصير السيارة تعرف متى توقف، بعدين الثانية تمشي، بعدين الثانية تعدي كده، داخلين في بعض. يعني حتى لها تسمية Indian Chaos with a German System، فوضى الشوارع الهندية ولكن بالنظام الألماني. يعني هي يبان إنها فوضى ولكن فوضى منظم أو فوضى آمنة. فهذا أيضا تغيير جذري حيحصل في السيارات. فهنا BMW مسوين عرض للناس
بتمشي 3 دقائق سيارة لوحدها. alright اوكي يقول لي حط رجلك روق. يا أهلا وسهلا. هذا المستقبل القريب، احنا بنتكلم دحين على واقع، بس يعني سألته قال لي يمكن سنة تبدأ تكون هذه التكنولوجي والسيارات هذه في الشوارع بشكل عادي في بعض الدول، بعدين تتدرج تجلس كده تروق وتاخذك السيارة محل ما تبغى. طبعا ما ينفع نتكلم عن التكنولوجيا إلا ولازم نتكلم عن الروبوت والروبوتكس. شيء أساسي جدا حيكون في حياتنا اليومية، وفي كل مجالات الحياة حنلاقي روبوتس موجودة ولها استخدامات في خدمة وتحسين حياة الناس. مستقبل المستودعات أول مرة أشوفه، الأمور كده كلها روبوتكس ويعني أوتوميتد زي ما أنتم شايفين هنا. سبحان الله، كأنها خلية نحل شغالة. حتلاحظ أنه كل ساحة المستودع يعني طبالي قاعدة تشتغل وروبوتس تحتها هي اللي قاعدة تحركها بسيستم منظم، هي اللي بتحضر الطلبات وبتجيبها لمنطقة التحضير، هي اللي بتخزن. يا زاكي تفضل تفضل. حلوة اللعبة دي، أهلا وسهلا. غير رأيه. الروبوت ده تتوقعوا كم شغال في اليوم؟ شغالين 23 ساعة في اليوم، وساعة فقط أو أقل حتى في موضوع التشارجينج. وهذا كمان بيحصل أوتوماتيك، يعني هم بنفسهم بيفهموا متى يحتاجوا أنهم يتشرجوا وبيروحوا على. هذه هي استراحة الروبوتس، نص ساعة إلى ساعة بالكثير في اليوم عشان يشرجوا وبعدين ينطلقوا إلى العمل، لأنه عرف أنه يحتاج يتشرج. فجاء حيتشرج 5-10 دقائق بعدين حيرجع تاني يشتغل. هذا مفهوم ال AI، الذكاء الصناعي. شغالين كأنه عنده مخ هو لوحده شغال. شوفوا التفاعل حقهم دحين. هذا فهم أنه ده جاي يبغى يعدي، خلاه يمشي، وده الأخ جاي. طبعا فوائد مرة كثير من فكرة الروبوتكس اللي موجودة في المستودعات. أولا الطاقة الاستيعابية، مستودع زي ده ممكن يحضر 27,000 طلبية في اليوم. يعني سألت المسؤول لو كان المستودع يدوي عادي ما في اوتومايزيشن ما في روبوتس كم عامل حتحتاج؟ قال لي على الأقل مينيمم تحتاج 500 عامل على الأقل علشان تسوي 27,000 طلبية في اليوم. قاعد الشغل ده يسويه 40 روبوت. الأوزان، يعني هذا روبوت قادر أنه يشيل أوزان 600 كيلو. 600 كيلو كم عامل تحتاج عشان نشيل 600 كيلو؟ فالطاقة والقدرة أيضا أكبر بكثير من العمالة العادية. أصلا إيش معنى كلمة روبوتس؟ روبوتا كلمة أصلا تشيكية معناها العمالة المغصوبة، كانت تطلق على العمالة اللي بيشتغلوا في المزارع، يطلق عليهم روبوتا. فالآن روبوتس هي عمالة، هي في النهاية الروبوتس إيش صار؟ عامل لك، هو عامل مغصوب، بس مغصوب حلال، يعني ما هي خلاص لأنه ما هو بشر. سبحان الله، مرة عجيب، يعني الكلمة تحولت من كلمة سيئة إلى كلمة إيجابية معناها أجهزة قاعدة تشتغل زي العمالة تخدم البشر وتحسن من حياتهم. وهذا يجيبنا لسيرة تانية، أنه واحدة من التطورات اللي حاصلة في الروبوتس الآن آلية الحركة. بيعدل نفسه، قرر إيش نسوي. أوكي، بوش أبس. عضلات، مرة مرونة. برضو هذا موضوع الجوينتس، هذه ستريتشنج. يعني زمان الروبوتس حركتها صعبة، ما تقدر تقلد حركة الإنسان. اليوم الروبوت قاعد يتحرك زيه زي الإنسان، وقاعد يسوي حركات يمكن الإنسان ما يقدر يسويها. يعني هتلاقوا أنه قاعد ممكن يتشقلب، يسوي حركات زي الجمباز، ينط. الآن ممكن يمسك علبة ويحطها على الرف، ممكن يفتح الباب، ممكن يمشي في الثلج. فمرة مهم موضوع مثلا في حركة الروبوتس التوازن، يقدر يتوازن ما يطيح بسرعة. يعني فلو يعني كده دفيته، شوف انت، والله شايفين موضوع التوازن رهيب. كسرته بس يقدر يقوم ولا لا؟ ارفع بس ارفع. طبعا مرة واحدة تحمست أنا، شلته وطاح مسكين، بس ما علينا، إن شاء الله ما تأذى يعني. شكرا جزيلا على وقتك، معليش طيحتك، أنا آسف، بس المرة الجاية إن شاء الله كون شوية أهدى عليك. كل ما تتحسن آلية حركة الروبوتات
كل ما حتزيد المهام اللي ممكن تسويها. باختصار شديد يعني مستقبل الدليفري او التوصيل حيستخدموا الروبوتكس والاي اي والانترنت اوف ثينجز. حيكون في اجهزه تمشي كده ذاتيا لتوصيل المنتجات. فاذا عندك طلبيه ويجيك النوتيفيكيشن على التطبيق انه المنتج حقك وصل، ويجيك المنتج يعرف انه انت عشان لا يفتح الا لك، وتاخده ويا اهلا وسهلا. طيب احنا الآن في مسابقة الروبوتكس العالمية الثالثة. 190 دولة جايين من كل أنحاء العالم. لعبتوا مباراة ولا لسه؟ لعبنا 4 مباريات، 4 فزناهم الحمد لله. 4 فزتوا؟ يا سلام، الدرب جابني ليكم. ايوه أهلا وسهلا. فالمسابقة كل سنة بياخدوا ثيم معين، والسنة هذه الثيم حق المسابقة تنظيف المحيطات. بنحاول نلاقي حلول لهذه المشكلة من خلال الروبوتات. الفيلد يعبر عن المحيط، وهذه تعبر عن التلوث اللي في المحيط. الروبوتس دورها أنها تأخذ الكور وتحطها في المكان ده. هيكون في مخزن هنجمع فيه الكور، يطلع فوق ويحطها في البرج. بيلعبوا 3 فرق ضد 3 فرق. المباراة هذه الفريق الأول الإمارات والسودان ونيبال ضد 3 دول تانية ما عرفت ولا واحدة منهم. تحالف إماراتي سوداني عظيم. نيبالي أيوة يا سلام. كيف بتشجعوا في السودان؟ كذا ولا طول بالعرض؟ سوداني يهز الأرض، بتطول بالعرض، سوداني يهز الأرض. مديمة ونفرفت فارا منحر في زناقك. كل الدول اللي ممكن تتخيلوها موجودة، حتى الدول اللي بتعاني وعندها مشاكل أيضا شبابها جايين وكلهم أمل. فريق الأمل أهلا وسهلا. نحن فريق الأمل، نحن فريق بيمثل 70 مليون لاجئ حول العالم. عم نحاول نغير الصورة النمطية عن اللاجئ، ومو شخص فقط انه طلع من بيته، هو شخص قادر. صارت في ظروف ضده بهالحياة، بس بالنهاية ببعض الامكانيات البسيطة ممكن يطور حاله وممكن هيك. مبروك الله يبارك نهائي. يلا طبعا اجين انا اكد مو مهم الفوز، بس المهم المشاركه. بس ايش باقي لكم مباراه؟ أنا كتير بيشرفني إنه حدا ما عنده بلد، ما أنا مواطن من أي بلد، يشارك ويطلع على الحلبة النهائية. فريق الامل في النهائي. الواحد يفضل يقول مو مهم الفايز مو مهم الفايز، بس شعوريا وطبيعه الانسان والفطره يحب يفوز. فعشان نبعد عن الكلام المثالي الزايد يعني يا ريت يفوزوا فريق الحب. ايش التوتر ده؟ خلصونا. Here we go, here we go. Congratulations, Team Hope. You are the champions of the 2019 First Global Challenge. الأمل يفوز اليوم وكل يوم إن شاء الله. ألف مبروك ألف مبروك. المدارس إيش المواد؟ جغرافيا، تاريخ، نصوص، قواعد، رياضيات، كلها مهمة، ولكن
من أهم المواد اللي لازم تكون في المدارس في المستقبل AI، وهذا معمل الذكاء الاصطناعي وجيل المستقبل. فين المعلق؟ يلا. أيوة. يلا علق. ماشي ماجد عبد الله. كم جلس انه تصمموا الروبوت ده؟ 10 دقائق 20 دقيقة ما طول. 20 دقيقة. إيه؟ والبرمجة انه تربطوها مع الريموت، هذا انتم كلهم مسوينه ده؟ ساعتين نحتاج في البرمجة. تبرمجوا على الايباد او على اللابتوب. اتمنى انه هذا النموذج اللي شفناه يعمم في كل مدارس العالم العربي، يعني المفروض اليوم ما في مدرسة في العالم العربي الا يكون فيها مادة للتكنولوجيا، وما يكون في مدرسة الا فيها اولاد قاعدين يصنعوا روبوتات وقاعدين يفهموا التكنولوجيا حولهم كيف بتشتغل. هذا مرة مهم، هذا مرة مهم. حلو التعليم كده ولا؟ يعني أحسن كذا. تيجوا كده غصب عنكم تدرسوا الاشياء دي ولا؟ لا. الله هذول متحمسين من جد يعني. تقنية الانترنت اوف ثينجز IoTs، انترنت الاشياء. الان احنا صار لنا اخر 10-20 سنة الانترنت مشبوك على ايش؟ عادة بيكون مشبوك على الجوال اللي كان دوبه حيطيح، ومشبوك على الكمبيوتر، على اللابتوب، يعني هذه الاشياء اللي فيها انترنت. الان المستقبل كل شيء حوالينا حيكون فيه أجهزة صغيرة، والأشياء دي حتكون مشبوكة مع بعض، تتواصل مع بعض عبر الإنترنت. فخلينا نتخيل بيت المستقبل. صباح الخير يا أحمد. اليوم مشمس بس جميل. أمس نمت كويس، بس لاحظت صعوبة شوية عند التنفس من الأنف. شكلك حتزكم، لازم نستعد. الله يبشرك بالخير على الصبح. تم عمل فحص للوزن وانت زايد 2 كيلو عن الأسبوع الماضي. إيش رأيك أضيف على جدولك ساعة بالجيم على الساعة 5؟ أيوة بس سويها الساعة 6:30. شاهي ولا قهوة ولا زنجبيل علشان بوادر الزكمة اللي عندك؟ اقترح زنجبيل العصر، خليها دحين قهوة. اقترح عليك الخيارات هذه للفطور: بيض أو جبنة. فول. توصلنا في الفول اليوم، الله يخليك، الجوع كادح. اليوم موعد شراء المقاضي، لطفاً الموافقة عشان نسوي الطلبية. وافق. تم عمل الطلبية، ستصلك اليوم العصر إن شاء الله. شكراً. تشكرات على الفول يا باشا. ننظف البيت اليوم؟ مع السلامة أحمد. تم تفعيل نظام النظافة الدورية. شفنا تقنية الانترنت اوف ثينجز او انترنت الاشياء، ايش اثرها على البيت؟ ايش اثرها على التسوق؟ مفهوم التسوق حيتغير في المستقبل بسبب فكرة انترنت الاشياء. طبعا بس اللي تسويه عندك امازون اب، تدخل كده على طول، روح بعد ما تخلص تخرج وانتهينا. طبعا خلاص كل شيء تشتريه لما تخرج هو بيحسب اوتوماتيك، بيعرف كم المنتجات اللي اخذتها. فهذه الطلبية 9 منتجات. كمان يقول لك كم جلست، 3 دقائق و20 ثانية. حتلاحظوا انه السقف حق المحل كله في كاميرات قاعدة تتحسس الحركة بالكامل، فالمحل كأنه يعني عقل قاعد يدرس ويحلل ويحسب كل شيء. عجبني الموضوع. نوريكم هو تاني كده. ناخذ ساندويتش. دخلت وخرجت المحل في 11 ثانية. الآن نشوف استخدام التكنولوجيا كيف ممكن يفيد في تحسين إدارة القمامة في المدينة. فحنلاحظ أنه أولاً السيارة نفسها فيها طبعاً مربوطة بالمركز الرئيسي، فأنا لما سكت
اسم السائق موجود، السيارة معروف هي فين، في راوت معين اللي فين يروح على الحاويات وإيش يشيل. فهذه أول حاوية عندي هنا. الآن مبينة عندنا المعدة وصلت للموقع الحاوية. طبعا لما نعمل الآن كليك على الحاوية راح تبان عندنا DRN 102. أنا ده ماني متعود عليه لسه، مهم ما عليه. بسم الله. فالآن شايفين الحساس ده، هذا مربوط بالسيستم، فهذا الحساس. هذه فكرة الانترنت اوف ثينجز، لأنه كل شيء مربوط بالشبكة، مربوط بالإنترنت وبيدي بيانات. لما فرغوه خلاص جاء في السيستم إنه تفرغ، صار عندهم أخضر المفروض دحين في الشاشة. يا صباح الظهر بالليل، فرصة سعيدة، تجربة جيدة. فجاء الترك يشيلها والآن رايح إلى المكب. والتركيب حق الروبوت أنتم مركبينه؟ أنتم سنة كم؟ أول متوسط. أولى متوسط؟ وأنتم مسوين ده. أنا لما كنت في أولى متوسط كان ممكن أسوي سندوتشات جبنة بس. هذه كانت قدراتي. وأنتم قاعدين تسوي روبوت بيمشي لوحده. سبحان مغير الأحوال. أيوه. وينزلها كمان. أنتم جاهزين تروحوا الشغل خلاص. جاهزين تشتغلوا معاهم. خلينا نروح نعرج كده سريعا على تقنية الفيشل ريكوجنيشن هذه، إيش ممكن آثارها. واحدة من أهم الآثار اللي حتكون في حياتنا برضو في المستقبل، في دبي جربوا شيء اسمه السمارت كوريدور، الكوريدور الذكي. 1.5 مليون مسافر سنويا حول العالم. واحدة من أهم الإجراءات في السفر والمطارات الجوازات. المطارات اللي مرة سريعة، يعني ممكن تعديك في ربع ساعة نص ساعة، ولكن أغلب مطارات العالم بتتكلم على ساعة ساعتين أحيانا 3 ساعات. ولكن المستقبل هو ده. خلصت الجوازات 3 ثواني بس كده تعدي، انت ماشي هو حيعرفك فورا، الفيشل ريكوجنيشن يعرفك وانت ماشي 3 سكندز. لو عديت يديك اخضر، ما عديت يديك احمر. ان شاء الله مع رؤية 2030 في المطارات في السعودية هذه كمان باذن الله ستطبق. في دبي بدأوا يطبقوها، نتمنى في باقي البلاد العربية يبدأوا يجلبوا هذه التكنولوجيا علشان يسهلوا حياة الناس في المطارات. تقنية الحساسات أو السنسرز وإنترنت الأشياء كلها لها تطبيقات مرة كثير، من ضمنها تطبيقات صحية. فهذا جهاز دحين أوريكم هو وراء ظهري، صغير جدا، يتلصق على الظهر ويسوي سنسر أو حساس لحركة ظهرك. وهذا أنا فعلا بستخدمه لأنه عندي مشكلة انحناء في الظهر، دائما كذا ما انتبه على نفسي، فينبهك دحين لما كذا يعني تنحني، يديك فايبريشن يذكرك أنك تجلس دائما بشكل مستقيم. جهاز جدا بسيط. فهذا تطبيق من آلاف التطبيقات اللي مرتبطة بهذه الأنواع من التقنية. الآن فكرة الذكاء، فكرة أنه الروبوتس دي تبدأ تشتغل بذكاء وبتفكير معين. ونضرب مثال يوضح بس الموضوع، الشطرنج، أنك تلعب مع روبوت شطرنج. فلعبنا مع شطرنج بيسكلي، لعبنا مع إيش اسمه، هو له اسم ولا مو مسمينه؟ المفروض يبدأوا يسموا، خلاص كل روبوت لازم يصير له اسم. المهم لعبنا مع الأخ، لعبنا مع الأخ. يا أهلا وسهلا، كيف الحال؟ on E5 ما شاء الله. أوه، خطة هجومية بس مش عليا، لازم استنى يخلص. شوف، ألعب الحصان يقوم هو يلعب الحصان، قلودي. لعلمكم الشطرنج هذه الماشين تعرفوا كم قدراتها ايش العقلية؟ يعني دحين هي لما تلعب شطرنج لما تعمل حركة بتحسب 200 مليون احتمال في الثانية من الحركة الواحدة. يعني انت لما تسوي حركة ايش في احتمالات؟ هو ممكن يلعب ده بعدين انا لعبت كده، او هو ممكن يلعب دي وانا العب دي، احتمالات. هذه قدرة الكمبيوترز اليوم وصلت لهذه الدرجة. ايش صار؟ ايش صار؟ طب ها
بس خليني أديكم فكرة عن تاريخ الموضوع ده لأنه مرة انترستنج. يعني الآن IBM سنة 89 سوت ماشين اسمه ديب بلو، حاول أنه يغلب بطل الشطرنج في العالم، وقتها كان بطل روسي، ما قدرت. البطل الروسي غلب IBM ماشين سنة 89. 97 سنة 97 كانت أول مرة الديب بلو ده اللي هو جهاز IBM تغلب وفاز على بطل الشطرنج العالمي الروسي. هذا كلام قديم. الآن إيش الجديد؟ جوجل اخترعوا جهاز سموه ألفا زيرو، ما حطوا له حتى استراتيجيات في اللعب، فقط علموه قواعد الشطرنج فقط، وقالوا له أنت درب نفسك. قاعد يلعب مع نفسه ملايين المرات خلال 4 ساعات، ووصل لمستوى استطاع يتغلب على الكمبيوتر اللي بتغلب على الإنسان في 4 ساعات. انتوا انا ما اعرف اذا وصلت المعلومه، بس انتوا متخيلين اللي حاصل؟ هذه فكره الذكاء الصناعي او الارتفيشال انتليجنس او قدره الاجهزه انها تعلم نفسها. هذا اللي حتخسرني اللعبه، الحركه دي. على سيره الروبوتكس، في كل المجالات اللي ممكن تتخيلوها الروبوتكس صارت داخله. فالان تقدر تلعب تيبل تنس، وتيبل تنس حريف مو اي كلام. يعني شوف، شايفين الحساسات دي؟ الكاميرات بتطل في عيني، بتحسب الايموشنز حقتي، بتحسب انا متوتر ولا متحمس، وعلى اساسه يا بترفع مستوى اللعبه يا بتخفضها. اوبس، هذه مهاراتي. يعني انا اول مره العب من مدري متى. الحين هو ممكن يسوي السيرف، فهذه بديك النتيجة حقت اللعب، المشاعر حقتك، كم مرة كنت هابي، كم مرة معصب، كم مرة ريلاكس، والمستوى حقك، والهارت بيت حقتك، كم مرة ابتسمت أثناء اللعبة، والاي بلينك سبيد. وهدى اللعب علي هو، ترى حريف، عرقت. شوف الناس كلها بتتفرج علي قاعدة، توترت. فخلاص بطل نظامي والله. لو طفشان وما عندك أحد تلعب معاه ما تقدر تلعب، أو تلعب على الحيط. زمان كنا نلعب على الحيط شوية، أحيانا ندرب على الحيط. لا، أنت دحين قاعد تلعب مع أكشوال ماشين. الإنسان هو الكائن الوحيد اللي قادر أنه يألف مقطوعة موسيقية. يعني الطيور بتطلع منها أصوات، ولكن ما في طير كذا بيجلس يقول حألف موسيقى. الإنسان عبر آلاف السنين هو الكائن الوحيد اللي قادر على ذلك. ولكن الآن ال AI، تخيلوا الارتفيشال انتليجنس، الذكاء الصناعي، في وحدة من الجامعات في أمريكا غذى فيها للجهاز ده، غذى فيه آلاف المقطوعات الموسيقية المختلفة، وبعدين خلى هو الجهاز ده يألف مقطوعات جديدة، لدرجة أنه سوى ألبوم صوتي. مين كان يتخيل؟ ألبوم باي إيميلي هوول. ما هي موسيقار عظيم، ما هي يعني، هذه جهاز Artificial Intelligence. طلع ألبوم من 11 أغنية، نسمعكم واحدة منهم كده. عشان بس تتخيلوا انه موسيقى لها يعني في نغم. يمكن ما يعجبك النغم، اوكي هذا موضوع نسبي، بس فيها نغم، ما هي شاطحه، ما هي نشاز. وطبعا هذا موضوع في بداياته لسه، يعني هذا ما هو موضوع دارج، ولكن المتوقع انه ما نستغرب انه في المستقبل بعد 10-15 سنه نلاقي في التوب 100 بيلبورد حق الاغاني، نلاقي والله في اغاني باي AI وتنافس الاغاني اللي بيصمموها البشر. وهذا موضوع بعد جديد جدا لموضوع التقنيه، انه فكره القدره على الاختراع أو الإنشاء أو الإبداع. I takes C3. طب لا ترمي كده كأنك يعني مبسوط. ما عنده لعب خالص. أنا لعبك الهجومي ده ما هو مناسب. طبعا بما أنه بنتكلم عن التكنولوجيا، مهم أنه العالم العربي يعطي أولوية للموضوع ده. فالحمد لله في السعودية تم إنشاء هيئة للذكاء الصناعي. في الإمارات عندهم وزارة اسمها وزارة الذكاء الصناعي. أكبر الشركات العالمية، مو الشركات المليارية، الشركات التريليونية
امازون، ابل، فيسبوك، كلها شركات ذكاء اصطناعي، جوجل. صح. فالمستقبل للذكاء الاصطناعي، وهذا الشيء نعرفه ونقراه في كل الدراسات. النظرة لتأثير التكنولوجيا على الوظائف في نظرتين، في نظرة متفائلة ونظرة متشائمة. النظرة المتشائمة تقول التكنولوجيا حتحل محل البشر، ما حيصير عندنا شغل، حتسوي كل شيء مكاننا، حتسيطر علينا. في النظرة المتشائمة. في النظرة المتفائلة أنه التكنولوجيا حتلغي وظائف، نعم، ولكن ستستحدث وظائف أخرى تحل محلها. Queen F6. أظن نهايتي قريبة. سوينا كده. ذكية الحركة دي من طرفي. تأخر خسارتي يمكن دقيقة زيادة. إيش أهم 3-4 تخصصات اللي الواحد لو دخل فيها يكون دخل في هذه الموجة؟ نفط المستقبل هو البيانات. نفط المستقبل هو البيانات. نعم. علماء البيانات من أهم الوظائف، واللي ياسين نشوفه أن النظام البكالوريوس 4 سنين والماجستير سنة والPhD 5 سنوات قام يتغير. فاليوم في جامعات توفر لك مثلا كورسات للديتا ساينس تروم تاخذها تسوي ديتا ساينتست خلال 2 سنين. زي دبلومة. مثل دبلومة. وتروم انت تشتغل في افضل الشركات وفي افضل المنصات العالميه بهذا. اوكي. النقطه الثانيه كمبيوتر ساينس از فيري امبورتنت. علوم الحاسوب. فيجب على الشخص انه مثلا يدخل في كمبيوتر ساينس يفهم الذكاء الاصطناعي بعدين يختار تخصص. انت ذكرت بعض الوظائف اللي حتكون مهمه، اتوقع لي 3 وظائف حتصبح ماضي. السؤال حلو صراحه. شكرا، اسئلتي احاول انها تكون حلوه يعني. فانا نشكر الاستاذ احمد على ميلمان. كاشيرات. حيكون ما في وظيفة سائق، يعني سائق. أيوة. التسويق اللي هم مندوبين المبيعات أو السكيورتي. أنا أحس الHR. أنا صيدلي، أتوقع برضو إن الصيدلة نفسها ممكن برضو تختفي. مطلعين جهاز دخل الروشتة حينزل لك العلاج من الجهاز نفسه، كده انتهت وظيفة الصيدلي. أي وظيفة أساسها اتباع بعض الإجراءات الموحدة بتختفي في المستقبل، لأن النظم قادرة على القيام بهذا الشيء في ثواني. نحن ناخذ ساعات، النظم تاخذ ثواني وبأقل خطأ وبدقة أكبر ما تتعب وما عندها من 8 ل3 تشتغل 24 ساعة. صحيح. وبس محتاجة كهرباء، لا محتاجة تأمين صحي ولا محتاجة أكل ولا محتاجة. يعني في إحصائية أنه في المستقبل القريب التكنولوجيا ستستبدل 75 مليون وظيفة في العالم، حتحل محلها التكنولوجيا، ولكن في المقابل ستصنع 130 مليون وظيفة أخرى جديدة. وهذا اللي فعلا حصل في الماضي. يعني في الماضي مثلا خلينا ناخذ مثال مصانع السيارات. إذا شفنا مصنع سيارات في بداية القرن العشرين حنلاقي أنه المصنع التقليدي اللي هي الأسمبلي لاين، وفي آلاف الموظفين شغالين على الأسمبلي لاين ده، شوفوا الصور موجودة والفيديوهات، وكل واحد عنده وظيفة في تركيب قطعة من قطع السيارات. اليوم نشوف مصانع السيارات كلها روبوتس استبدلت العمالة اللي كانت شغالة في مصنع السيارات. طيب إيش صار؟ مصانع السيارات كانت من أكبر جهات التوظيف في القرن العشرين، كانوا بيوظفوا مئات الآلاف من الموظفين. فين راحوا الموظفين دول؟ هل خلاص صاروا جوبلس، ما صار عندهم وظائف؟ لا، مقابل الوظائف اللي استبدلت العمالة العادية استحدثت وظائف جديدة. إيش؟ تصميم هذه الأجهزة، صناعة هذه الأجهزة، مينتينينج هذه الأجهزة، كلها هذه وظائف جديدة ما كانت موجودة في الأول. 60% من الأطفال اليوم حيشتغلوا في وظائف ليس لها وجود اليوم أصلاً، وظائف جديدة إحنا ما نعرفها دحين، بعد 10 سنين ستستحدث بسبب التكنولوجيا. مين داخل تخصصات لها علاقة C++ ديفلوبر محدد بالضبط. روبوتس، أمن الحسابات، برمجة المصانع اللي تصنع الروبوت. ما شاء الله عليك. مصمم مقاطع مرئية. ما شاء الله الشباب، يعني مو انه بس كده كمبيوتر ساينس كلام عام محدد. نحن الآن في الثورة الصناعية الرابعة. الثورة الصناعية الأولى كانت في القرن ال18، كان اختراع النسيج، الآلات اللي بالبخار، الفحم وغيرها. الثورة الصناعية الثانية في القرن العشرين الكهرباء والتليفونات والسيارات. الثورة الصناعية الثالثة الكمبيوترز، وبعدها الإنترنت. الآن إحنا في الثورة الرابعة. إيش هي الفورث اندستريال ريفولوشن؟ هي ثورة مبنية على التكنولوجيا اللي قاعدين نتكلم عنها الآن، كلها تكنولوجيا الآن بدأت تظهر على الساحة، ستغير من حياتنا تغيير جذري، وبالتالي هي ثورة صناعية جديدة. هو أصلاً لمصلحة الفيلم أنه يغلبني، صح؟ Queen takes D4.
3. طبعا تشيك ميت. طبعا يعني اديته هي على طبق من ذهب. سلام. بس صمود. شكرا. تطلع الصورة كيف؟ هذا السؤال المهم، كيف تطلع الصورة؟ ما أدري. نموذج واحد يجسد الفكرة كلها حقت الفيلم كله. صحراء. احنا هنا في مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية في الرياض. ليه؟ عشان نصنع ده. أحمد كان في أحمد هنا. أحمد بسم الله الرحمن الرحيم. هي هكذا الأفكار تبدو كالخيال، لكنها بالعلم ليست محال. تثري العقول تزيد للحل احتمال، فالكون في طياته سر الإجابة للسؤال. ما إن تعذرت الحلول إلا وزادتنا فضول، ما كف نبض العقل عن إحسانه ولا يزال. هذا لماذا كيف هل بسؤالنا حتما تحل، مستقبل نمضي له بالعلم يثريه الخيال. هو الأمان والغذاء والدواء، هو الأساس للحياة والبناء. العلم فكرة بعقل مبتكر يبدي لنا دليلها بمختبر. يا من تظن أن العلم للترف، لا، ركب العلوم يمضي لا ولا يقف. يا في كل منحل الحياة برمجات، تقنيات، روبوتات، كل شيء اختلف. ما إن تعذرت الحلول إلا وزادتنا فضول، ما كف نبض العقل عن إحسانه ولا يزال. هذا لماذا كيف هل بسؤالنا حتما تحل، مستقبل نمضي له بالعلم يثريه الخيال.